الماكينة سهلة وبسيطة في الاستخدام. تستخدم كهرباء منزل عادية 220 فولت. ده الجزء الخاص بالبودر، ده جزء الأوجر، مصنوع من الستانلس عالي الجودة. عندنا هنا دول موتورين، موتور خاص بالأوجر، موتور خاص بالتقليب عشان المنتج ميركنش معانا. عندنا دي لوحة التحكم، بنتحكم ان احنا نشغل الأوجر ونبطله. القائمة التانية ندخل فيها كده، احنا وقفنا الأوجر وكده احنا شغلنا الأوجر. هنعمل التجربة بتاعتنا ونشوف المنتج وهو نازل. النهارده هنعمل على المنتج بتاعنا منتج الدقيق. شغل الماكينة لحد المنتج بينزل اهو. ادي الكيس وهو في المنتج. ماكينة اللحام رباعي، بنقدر نتحكم في الكمية ان احنا نزودها ونقللها زي ما احنا عاوزين. ده الكيس فاضي وده الكيس فيه منتج. ماكينة بتشتغل لحد 120 جرام وتبدأ من 10 جرام. ماكينة سهلة وبسيطة في الاستخدام. تستخدم كهرباء منزل عادية. مقدمة لكم من شركة مهندس منسي للصناعات الهندسية والتغيير في الحديث. شرح المهندس محمود فرغلي تحت إشراف إدارة المهندس أحمد حسن، مدير فرع مدينة نصر.